حلو كتير، بدي امشي لي شي 10 كيلومتر. ليكو هالمتكبرة، لك بكل هالسيارة ما في غيرك، إذا وقفتي بتموتي ما هيك؟ لك أنا مو على الفاضي بكرهكن، كلكن مفكرين إنه بكل هالدنيا ما في غيركن. هاد نفسه اللي كان رح يخبطنا. يا متخلف، انت كنت رح تروحنا. شو عم بيصير معك؟ أنا كنت بالتاكسي من شوي، ما عرفتني؟ وشلون بدي اشوفك واعرفك؟ شلون رح تشوفني وانت مسرع؟ مع مين كنت عم تتسابق؟ رح اشتكي عليك. انا وقفت لانك رفعتي لي اصبعتك. لك ليكو قليل الحيا، ليش لا ارفع لك اصبعي؟ انا كان بدي وقفك لبهدلك. طيب اذا خلصتي خليني كمل طريقي، بس ليكي ما بتمرق سيارات كتير من هون. شو هالحكي؟ ما في مواصلات هون؟ اطلعي، الطريق فاضي. أنا بدي روح على قصر أوغلو، قديش بطول إذا رحت مشي؟ بدك شي ساعة أو ساعتين، بس أنت محظوظة لأني رايح لهنيك، اطلعي خليني وصلك. ليش كل الناس رايحة لهنيك؟ شو القصة؟ أنت ليش رايحة لهنيك؟ لا تكوني موظفة بسهرة اليوم. في سهرة اليوم؟ هدول رح يتزوجوا عن جد معناها. ايه مزبوط، أنا موظفة بالسهرة، وأنت كمان موظف؟ ايه تقريبا. رح تطلعي ولا شو؟ لك من الخوذة اللي براسك مو مبين وشك، بعدين أنا كنت رافعة إصبعتي بس للنسوان. وهلأ شو؟ مناسب لشروطك هيك؟ بطلع بس بقعد ورا، تمام؟ طيب ماشي، يلا اطلعي. ليك إذا استعجلت وقعتني بضربك بهالخوذة، فهمت؟ تمسكي منيح.